إذا عندكن روبيان ومحتارين شو بدكن تعملوا فيهم فتعوا شوفوا هذا الفيديو واعطوني رأيكم فيه، لأنه شي ولا أطيب من هيك. أهم شي عندي هون راس توم، حاخد منه شي 5 حصوص توم أو 6 حصوص، وبرجع باخد عندي المقلاية بالبيت، حضيف عليها ملعقة زبدة كبيرة تكون، وطبعا من بعد ما تدوب عندي الزبدة رح ضيف عليهم الزيت النباتي تقريبا شي معلقتين كبار، ومن بعد ما حمي الزيت حضيف عليهم القريدس أو الروبيان. هلأ حقلبهم كتير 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 منيح، وبعدين حضيف عليهم شي المهم يلي هو التوم. انا التوم في منه دقيته كتير منيح وفي منهم خليتهم شقف صغيرة، فانتو هيك اعملوا كمان، ورجعوا حركوهم كتير منيح مع بعضهم. وهيدي البهارات يلي هي الملح والفلفل الاسود، وطبعا الحر حسب الرغبة. وهلأ هون عندي يلي هي الكزبرة، كنت رح لكم بقدونس بس لا، هيدي كزبرة. حضيف عليها الكزبرة وحطفي الغاز فورا اول ما اضيف الكزبرة، وبطفي الغاز وباخد هون عندي حامضة كاملة بعصرها وبضيف فوق هالقريدس. شي ولا اطيب من هيك، انا بنصحكم تجربوها. شوفوا لي هالمنظر كيف هون عندي، يعني حتى الزوم تبعهم شي طيب كتير، وخاصة الحامضة والكزبرة يلي فيها والملح والحار. فانا بنصحكم تعملوها، وما تنسوا تعملوا لايك لهذا الفيديو واعطوني رأيكم بالتعليقات تحت، وصحتين وهنا للجميع.